ها هي واحد الهوته واللي جا ليها الاول الله يسر ليه الامور. الجولف huit موديل 2023، مازوت، الضريبة 1500 درهم، يلا تمشات غير 77000 كيلومتر، وال matricule الرباط 1 واو. طوموبيل معروفة بانها top la fiabilité وجد اقتصاديه، كتوفر على toit panoramique اللي كيعطيها جمالية في المنظر وكيعطي راحة في السياقه. وكنزيد ناكد لكم ان الطوموبيل راها باقا نقية تبارك الله، وباقا بالصباغه الاصلية ديالها، اضافه لل design ديالها المتميز اللي كيخليها un très bon choix بالنسبة للتحركات اليوميه. واما l'intérieur فراه espace ديال ال confort ديال la technologie، بهاد les sièges اللي vraiment confortables واللي باقيين نقيين في الطوموبيل كامله، soit القدام soit اللور. عندك un écran de multimédia، Bluetooth، navigation، قدامك un volant multifonctions اللي كيسهل عليك شحال من حاجه، وهنا un cockpit digital اللي كيعطيك جميع المعلومات الضرورية اللي غادي تحتاج. وما نساوش الاجواء ديال الخرجه بالليل بهاد les lumières d'ambiance اللي دايزين في الطابلو ودايزين في البيبان، واللي كيعطيو واحد الجو زوين، وتقدر تختار حتى 64 لون. واما الثمن جد هوته، غير 30 مليون، جولف 8 2023. اللي مهتم او مهتمه، عندنا نمره التليفون. الله يجيب لكم الرزق والتيسير وتحياتي لكم.